هلا والله حبايب، بعد غياب طويل رجعت لكم من جديد. شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم عراق جيكي ورجعنا لكم بمقطع جديد. اليوم شاحن 400 شده وقررت افتح على بدله ال X. ما اعرف، لازم نطلع ال X وال sniper ب 400 شده، شلون ما اعرف. فقررت اليوم لازم افتح بحظكم. شباب، مشتاق لكم هواي، لايكاتكم قبل ما تشاهدون حتى المقطع. وهاي اول فتحه بحظكم. اويلي يابا اويلي، اليوم على ابو شباب، هاي وحظي بس هيجي ولا اتفشل. اذا اتفشل ما امسح اللعبه، والله امسحها. انا مشتاق لكم، بعد ما اشحن شدات يابا. التفكير الجديد قام يقولون انه اشحن قليل ويطلع لك فعل هواي، فاليوم قررت اطبق هذا المثل. وهاي الفتحة وبحظ شك واحد يحط لنا like واشتراك. اويلي اويلي اويلي، ماكو شيء، يمكن ما راح يطلع لنا شيء يا ولد. والله اذا ما طلع شيء شنو؟ والله اذا ما طلع شيء ابكي والله العظيم. شنو شغال 400 شده؟ شنو كل مرة نشحن 40 ألف شدة وما يطلع لنا شيء؟ هالمرة 400 شدة لازم يطلع لنا شيء. وطبعا شباب، حبايب قلبي، I love you، I love you من القلب للقلب. شكرا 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 على 100,000 اخ واخت. اكتبوا لي مبروك بالتعليقات، يلا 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 يلا، اكتبوا لي الف مبروك بالتعليقات على السريع. وهاي بحظي، حلو، طلنا مخزن. هاي الفتحة بحظكم، بسم الله. والله ايش يطلع لنا؟ حلو، هذه القسايم نحتاجهن ترى شباب. انا مو شاحن يعني 300 شده ويعني خلاص، لا لا، ويا الوقت راح. بس هسه هاي بس هيك، يعني شلون اقول لكم، انه اريد اشوف ايش يطلع لي شيء لو ما يطلع لي شيء، يعني بس تجربه. اذا طلع لي شيء او ما طلع شيء انا راح اشحن واكمل عليها. فلايكاتكم يا ولد، هاي بحظكم، حلو. وهاي الفتحة بحظي. هاي شنو؟ اداء وخر، مو وقتك. هاي بحظي، بسم الله، لا تفشلني. حلو، احتاج من كان هواية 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 احتاج. هاي بحظي. خلينا نرجع على بدلة ال X. بدلة ال X دائما يعني مفولة. بسم الله، حلو، جاي احسك وخربطة وراها، بلكي يطلع لنا شيء. يا الله، حلو، هم طلع لنا. شباب، نشرت لكم مقطع البارحة، مقطع بالشورتات مال mod تطبون وتحصلون ذن القسايم اللي هسه انا حاليا جاي افتح بين بشكل مجاني، يعني ينطيكم تقريبا هوايه. شوفوا هسه اني كله بال10 جاي افتح، عرفت شلون؟ فبسم الله، هاي بحظي، يحطون اشتراكات. يا الله، اويلي شلون؟ هاي شني؟ هذا لابوبو، هذا لابوبو. تعال عيني، خلينا نشرك. تعال، يقولون ما يطلع شي عمي، دي هاي طلعت لنا ب20 شده. اويلي يابا اويلي، هذا لابوبو هذا. والله طلعت ال sniper، دخيل محمد. هو شلون شباب؟ مستحيل. خلينا نكمل، هاي بحظي، يحطون لايكات. حظكم اليوم كلش تعبان جماعة اللايكات، يمكن ما تحطون لايكات. هاي بحظكم مرة ثانية. اويلي، سموكات نحتاج سموكات. شنو تدرون انتم مركزين وياي انه انا مقاطع كليتن البخاخات اقول عني سموكات؟ لو ما مركزين فغلسوا. خلينا نكمل بالمقطع. هاي بحظ اللي يحطون لايكات، اثبتوا وجودكم وحطوا like. بسم الله، اويلي، الحارقة، دخيل محمد يا ولد. لك لك شني؟ شنو الحظ شباب؟ ايش دي يصير؟ شنو 300 شدة تطلع لي ال sniper وتطلع لي حارقة؟ شني شباب؟ شنو السالفة؟ تعالوا، هاي بحظي، بسم الله. انا حظي بيض، حلو، دائما ينطوني قسايم. تعالوا خلينا نشوف ايش طلع لنا، شنو ما طلع. اويلي، دباع ال sniper، فدوى الله، باعوا باعوا عمي. لا لا، اشحن اشحن لازم اشحن مرة ثانية. خلينا نجمع هذنا شباب، لازم اكمل عليها. لا، راح اكمل وراح اشحن 300 شده بعد. والله هيك اليوم خاوة اريد اخذ شو اسمه. يلا تعي حياتي، 300 شده، اويلي اويلي. تخيلوا بهاي 300 شده طلع البدلة مال X. لا عمي، شني؟ والله بعد ما اشحن، الله شاهد، اقوم كله اشحن هيجي 400 600. شنو السالفة عمي؟ لا بوبو هذا، لا بوبو. يلا خلينا نجرب، بسم الله بسم الله بسم الله. مستحيل، لازم يطلع لنا شيء. هاي بحظي، يلا دقيت صدري، لا تطلع لنا، اطلعي بخاخ. ردت اقول سموك، شوفوا قلت اس. هاي بحظكم، بسم الله، حلو حلو، 4، احتاج. بسم الله، هاي بحظكم، كله بحظكم. بعد ما افتح بحظي، حظي بيض. هاي حظكم بيض، لازم افتح بحظي. هاي بحظي، بسم الله، اويلي يابا، ما طلع شيء. هاي بحظ كل المناطق. شلون كل المناطق؟ كل المحافظات. بسم الله، قلت كل المناطق بعرتها انا. اويلي، الرقصة، هاي شني؟ لا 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 شباب، لا، هيجي هواية علينا. هيجي ال package راح يتختم هيجي يا ولد. هاي بحظكم، روحوا. بسم الله، يا رب. هاي الفتحة لازم اسوي glitch، لازم اسوي glitch. تعالوا خلينا نسوي هيجي، ندخل من هنا، نروح على الشدات على اساس ما عندنا شدات. والله فقراء ويلي. يلا، هاي بحظكم، بسم الله. حلو حلو حلو. هاي الفتحة او بحظ شكو واحد يكتب لنا idea وتعليق حلو مثل وجهه بالتعليقات. بسم الله، ما طلع شيء. هاي المرة الثانية بحظك، روح. هاي بحظ اللي يعلقون تعليقات. ويلي، والله جدي، هاي شلون شباب؟ هذا لابوبو هذا. هاي شنو؟ ايش دي يصير يا ولد؟ شباب، 600 شدة، ال sniper والبدلة. لا لا لا، شركة بوبجي كل مرة اشحن 40,000، 50,000، 60,000. شني؟ ايش تسوين؟ ما اعرف شو احكي شباب. ال package يعني شوف خمسة، العفو، 55 فتحة فاتح. تحجون صديق؟ دبوع البدلة، باوع. وين ال sniper؟ وينها؟ دجيبه دجيبه يابا دجيبه. دي وين؟ ايش دي؟ تعاي، هاي وينها؟ اويلي، باوع قعدة الملوك عمي. اويلي، راح اسحب من هذا المقطع، افوزهم من بدلة ال X اللي جايه، لان انا بعد 55 اكمل عليها واطلعها. اذا طلعت راح افوز واحد من التعليقات. اكتبوا ايدياتكم وتفاعلوا ويا المقطع. bye bye.